حديثنا في هذه الحلقة سيكون عن الأسوار. وأسوار شقراء قد تكون 5 أسوار إن لم يكن أكثر من ذلك، وذلك لأن شقراء كانت قديما صغيرة تشمل حي المدينة وسوق المجلس والجامع وأسفل السوق وحي القطعة، وهذه كانت في سور واحد. بعدها توسعت شقراء من جهة الغرب، فدخل حي المدينة وسوق المجاديم فشملها السور الثاني، وبعد ذلك توسعت فدخل حي الحسيني وحي حائط علاء فشملها السور الثالث، وكذلك دخل حي المسيل وحي العيساوي فدخلت في السور الرابع. أما السور الخامس فهو السور الأخير، وهو الذي يشمل المزارع باتجاه الغرب. بينما في الجهة الشرقية لا نجد إلا لآثار سورين فقط، وذلك بسبب التمدد الغربي للمدينة. وكذلك الحال بالنسبة للجهة الجنوبية والجهة الشمالية. سنتحدث عن الأسوار الأخير منها ثم الأقرب فالأقرب، خصوصا الأسوار التي ما زال لها آثار قائمة حتى وقتنا الحاضر. السور الأخير هو كما تعلمون هو السور المحاذي لمستشفى شقراء القديم من جهة الجنوب، ومن جهة الشمال ناحية باب هداج وجهة الحسيان، ومن ناحية الغرب جهة الرحبة. وهناك بعض المزارع التي خرجت عن السور اللي تسمى الرحاب. والجهة الشرقية للأسف أزيل السور منها، وذلك لدخول حي المسعري وأجزاء من حي الشوذبي. الأسوار قديمة ولا يعرف تاريخ بنائها، ولكن نعرف استخدامها، حيث كان السور الأخير استخدم في حرب أبو الرشيد عام 1320. السور الأخير هذا له عدة مقاصير اللي هي الأبراج، قدرت ب45 مقصورة، ما زال قائم منها ووقفت عليه حوالي النصف، يعني أكثر من 20 مقصورة ما زالت آثارها موجودة، وبعض المقاصير تم ترميمها. المقاصير هذه كذلك عملت بطريقة أن تكون بارزة عن السور، بحيث أن ما بين المقصورة والمقصورة يراه الموجودين في المقصورة. المقصورة بحوالي ارتفاع 10 أمتار فأكثر، أما السور فحوالي ارتفاعه إلى 7 أمتار. القاعدة تكون حوالي 2 متر، وفي الأعلى يقل سماكة السور. كذلك الأسوار تبنى بالطين الخالص وتسمى عجدة لأنها بالطين المتراكم. سور شقراء الأخير يبلغ طوله حوالي من 7 إلى 8 كيلو متر. سنقف بإذن الله على الأسوار في مواقعها ونتحدث عن بعضها، ونتحدث عن عاد لاحقا بوابات الأسوار هذه، وكذلك سنتحدث عن بعض المقاصير التي نعرف من كان يقوم عليها، وإن كان الأكثر منها ما زال مجهولا وللأسف. السور الأخير هذا ذكرنا أنه استخدم في حرب أبو الرشيد عام 1320.